Bonsoir، شادن فقيه، stand-up comedian. يعني بنكت لو عم تضحك. يعني مثلا انه مرة كان في 44 قاعدة وحاطة اجر على اجر على اجر على اجر، مهضومة. فعندي 60 ثانية لازم أعرف عن حالي. عملت 10 سنين therapy تقدر أفهم حالي، بس بعد صعب كتير أعرف عن حالي. so حأحكي قصص يمكن absurd أو يمكن ما لها عازة، بس تنمل الوقت. أنا رقم سجلي 94، بصوت بالنبطية كفرت بنيت. إذا بدكم تشتروا صوتي غالية. بآمن بالحب، بس ما بآمن إنه الحب بيضاين. إيه، إيه.